ما عندنا شي هنا. جنطاية. تعال تعال تعال، جمعوا جمعوا. ليش متعبوا سالفة حق طلق؟ شفت بعد. تعالوا جمعوا جمعوا، كل من ياخذ نصيبه. 1 2 3 4 5 6. شنو هذا؟ خرب شكلك. ميتين؟ ممتاز. بسوي نفسي انا ماخذه. I badly damaged. هسه M45 نعطي نفس السلاح. MBC boots اعتقد افضل من جطر، عندي شيء اكيد. هذا يفيد بالبناء. مجرد قمة. لا بس اكو مكان اتذكر اصعد له منه درج هيك شي. okay هذه ياتي منشار gloves عندي اعتقد. Winter parka best insulation ice feet. هذا يفيدن بالبناء. هذا جمعهن compact لا، raincoat لا. ما ماكو شي هنا. فضل نعود ادراجا. لبساك هذا يستخدم، انا بدي اسوي لها C4، قنابل صنع يدوي. Sleeping locket. يلا افضل هاي، خذ اللي لابسها. هاي اللي لابس انا بيها ما بيها ليلي، اذا هاي افضل. قد مساحتها 81، وهاي عندي شقد، بس هاي تشيل سلاحين، هاي افضل. يا الافضل هاي لو هاي؟ لا عندي هاي best solution. اي بطل ماي احتاجه. اكو هنا بما ان المنطقة طبية فلازم نهتم بجودة الملابس. اكو مكتوب عليه مثلا best insulation، يعني افضل عزل، افضل من مثلا الهاي، والهاي افضل من medium، افضل من medium، افضل من ال low، حتى ما يمضي اللاعب. شو هاز؟ بس انا لقيت اكل. Okay، ممتاز. اها اجى عدل وبي قناص. هذا صدق السلاح يفيد. Please read our new rules press CS7. اختاريت هذا ما طلع شيء. ها لحظة. Server panel Discord. يلا راح بال Discord اضيف، اريد اعرف شلون اختار خريطة، وانا حاليا ما احتاجها. شنو هذا؟ Firefighter pants عندي. Matches. Okay، نسوي بيها شعلة نار حتى نتدفى، حتى تبلت ملابسي. شوف ذاك السوبر ماركت اكيد بيه اكل. زومبي. شلون شافني؟ لا يلا تعال، خليني اسوي لك dodge. ما توقعت هالسهولة هاي. نعشدنا Brass knuckles شو اسوي بيها؟ مثلا انا جاي احارب لواعيب هو زومبي. ماشي عندنا supporter ما عندي هذا السلاح. Kitchen chair ما احتاجه. ماشي عندنا ski mask. Okay ski mask يفيد. هذا server P versus E، يعني قصدي player versus environment، يعني مثلا ما اقدر الواعي من اشوف لاعب لا هو يقدر يقتلني ولا اقدر اقتله، ممنوع. بس اكو سيرفرات مثلا P versus P، هذا لا، الواعي اذا يتقابلون يقدرون واحد يقتل الثاني عادي. زي موقفة شو اسوي بهذا؟ هذا ماي لو gasoline. Gasoline انا بالتالي ما راح اجيب لي سيارة، بس قاعد اخذ كل الاحوال. اي اكل. خب ما بي frozen هو هذا frozen. Savage ستيفن جزء اقدر ابيعه؟ انا نسيت. هاي تفيد. تعب وحين لما يحتاج. خلي يولي جاني يدوس بالطريق. شوف هاي المدرسة. خلي اشرب ماي سلق. اول ماي هم frozen، لازم احميه. لا تقول كلهم زومبي. اكو لاعب هنا كان كاكله كاتلها. لا يتعداني. عاش تيدا مسطر مسطر. هاي ماي. او لحظة لحظة لا تبلل ولا ترسي البطل. خد شوية ماي. هذاك يا اللاعب. شد هنا. ماي. اي هذا نحتاج ان شاء الله ثاني. سأبني درتهن. شنو هذا ال mailbox؟ جديد هذا. كبسة بال mailbox. اشرب من هذا ال درع. هم زين شفته. اخذ الماي مالته. انا هذا عندي 200 ال vest. كبيرة المدينة. هذا الزومبي خطيه مصوبينه. هرب شكلك والله ما طلع ميت. شوف على السوبر ماركت disinfectant spray، هذا احتاج اخاف انجرح من قبل الزومبي، اظل ما انصاب، اقدر اعقم روحي. دبدوب هذا بيع شنو؟ ايش عندنا هنا؟ اي مو frozen، هذا frozen. شنو السلاح؟ SR SR. Cargo pants، انا عندي ال pants هذا ايش قد؟ Fire fighter pants، خل اخذ هذا افضل. ولو هذا best insulation، بس شو اسوي؟ اللون ما احبه. Pack تاب tobacco seed، هذا النخب مو frozen. Frozen عاشتي هذا خوش سوبر ماركت. Chlorine tablet، هاي حتى اعقم بيها بطل الماي من الشرب، بخاف اجري الماي ملوثه. بس انا جبته من ساعه من البير، بس المره الاولى جبته من مستنقع. شلون السلاح؟ Water gun. شو وين طلع عندنا ال map؟ I pressed M and nothing happened. سحقت يلا مو مشكلة، ما مو يفهموها. ها is there but you need to find map first. Okay thanks. يعني لازم القى الخريطة. ها شنو؟ هذول كلها واحد يا واحد جاتني ودخل اقتل واحد انا مرة. طب مجروح ولا منتبه. شنو هذا؟ فطر. صمغ ايبوكسي بوتي صمغ. هذول مقلشين فوق ما يقدرون، اوش ما يقدرون يوصلوا لي. اول ما كانت ما اصلا خلص ينطلق، هم مفلشين. شنو هاي؟ لا ما تفيد، عندي افضل. Student desk protective case ما احتاج ذني. سيارة بس ما تشتغل هاي. بناء اتذكره. بالكفانا ايضا. شنو هذا؟ ذيب يا كلب، ديناصور، كل لا ديناصور ما يرحم. وصار ديناصور الصغير يسمونه raptor، بس في كل الاحوال هو طريقته خلي الواحد يغمى عليه. ما اعتقد تصير طلقات كتلة. وين راح؟ نعمة. طيارة، لعيب متطورة، طيارات. ذاكيات الدب. شفت واحد هنا ميت؟ wood corpse. لا هذا okay، شلون اقدر اوصل الغراض هذا؟ هاي احلى. عنكبوت. ايش عجب ما هاجمني؟ خليه لا تورط بيه. يا كلب، هذا وحش يكتله. هاي ايش قد ذولا؟ بس اريدكم شوي توخرون. ذولا قافلين علي. لازم احصل لي كفخه. okay، هذا مكان حتى اشعل النار وحمل اكل. هسه خل شنو؟ بس خلينا نشيك بعد. احتاج بطارية. okay، بطارية اكو. okay، هسه خل نشهد وين جداحة. بعد لا تطفي. عندي شي احميه؟ ماكو. صارت لي الكلش. نقعد شوية.